لوحة وبس. حبيبي عملت اللي براسها. شو بكي؟ ليه مصرة هالقد تشوفيني؟ انه انا لكن ما احكي عن الحب تسكت ما بتقول شيء. وما بقى في حدا يهديها. بدك تضربيني؟ اوعى تقولي شيء منك واثقة منه يسمع. خلص سمعت كثير منك، خربتي لي حياتي كلها. حلي عني بقى، حلي عني. لك انت شو، انت شو؟ انت كثير بتعني لها. ما تبيع يوسف، ما تبيع المعمل. الجزء الثاني من ما فيي، يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الاخبار على ال MTV.